إذاعة ندروم FM تقدم. ندروم مدينة تاريخية قديمة، تعد من أعرق مدن الغرب الجزائري، ما يزال بها بقايا أثرية شاهدة على حقبة زمنية من تاريخها الإسلامي، خاصة الفترة المرابطية، الموحدية والزيانية. لذا تعتبر ندرومة مدينة العلم الفني والتاريخ ومهد الأمير الموحدي عبد المؤمن بن علي الكومي الندرومي. مدينة ندرومة الواقعة بالشمال الغربي لتلمسان بمرتفعات ترارة تربعت في مناطق سهلية خصبة. ففي عهد بني زيان زاحمت كبرياء المدن آنذاك، وأصبح اسمها تاريخيا مقرونا بعدد كبير من الأعلام والفقهاء، واستقطبت السكان لتصبح المكان المفضل لإقامة العامة والخاصة. تقع مدينة ندرومة في منطقة جبلية لجنوب سفح جبل فلاوسن، وتقابل البحر الأبيض المتوسط، وتبعد عنه 6 كيلومترات، متصلة بشاطئ سيدي يوشع وميناء الغزوات. إن مصدر كلمة ندرومة لا زال مجهولا، يتأرجح بين تأويلات وتقديرات الذاكرة الشعبية في غياب السند التاريخي الموثوق والدراسة الأثرية للمدينة. أول ما قيل أن الرومان أسسوها قديما عندما بسطوا سيطرتهم، وحينها سميت ندرومة لأن لها نفس تصميم مدينة روما، والاسم مشتق من كلمة ند أي شبه روما لتصبح ندرومة. ويبقى هذا الطرح بعيدا كل البعد عن روما وحضارتها، خاصة لم يعثر في المدينة على أي آثار تدل على الحضارة الرومانية فيها. كل ما يبقى غير مشكوك فيه إن المدينة أنجبت معالم ورجال تركوا بصمات العز والفخر لمدينتهم، ولا زالت تنجب وستبقى.